النهارده الجمعه جايب لك اكبر تشكيله فك. عايزك ايه تكمل الفيديو للاخر. صلي على النبي. اللي مفيش منه فواخر كلها. بكام يا حاج البارود ده؟ 30 جنيه. تعالى بقى في احلى من كده. خش عليا الهوليود. بكام يا برنس؟ الاحمر من جوه ده بكام؟ 31. بص التفاح ده ممنوعات. التفاح ده ممنوعات. الحاج فتوح الراعي الرسمي للممنوعات. النهارده جايب لك تفاح من اول 22 جنيه لحد 32 جنيه. واللي يصلي على النبي يكسب. بص الحلويات. تعال بص يا حاج حلويات. بكام الحلويات ده؟ ب 32. تعال 27 جنيه. تعال 27 جنيه الفواخر دي. شغل فاخر من الاخر. في مشمش؟ في. تعال مشمش بقى عندي ايه؟ تعال هنا. خد الجميل 25. عايز احجام اكبر واحلى؟ تعال كده بص. بص المشمش قد ايه؟ مش قد ايه؟ 27 جنيه ده. بره كده. خد الجميل ده 27 جنيه. حاجه عسل نحل. خش على المنجوي لو ناوي ب 10 جنيه النهارده. ب 10 جنيه جايب لك بص 3 شمامات 6 شمامات. الكيلو ب 10 جنيه. البرنيكه كلها فيها 3 شمامات اهي. اهي. عايز 6 ماشي، 6 وحدات ماشي، 3 ماشي. وبكام؟ ب 10 جنيه. طب الخوخ اللي يخليك تدوخ بكام الخوخ النهارده؟ 18. عايزك بقى تصلي على النبي وتوحد الله. جايب لك تشكيله فاكهه النهارده الجمعه طرش. صلي على النبي ووحد الله.